سعال حاد ينتشر بكثرة هذه الأيام، حيث تشهد مصالح الأمراض الصدرية والطب العام إقبالا كبيرا للمصابين بهذا السعال الذي يلازمهم لفترات طويلة، رغم أنه يأتي ضمن التطور العادي للأمراض الموسمية، خاصة خلال فترة تفشي الفيروسات. خاصة عند الناس اللي عندهم حساسية في الجهاز التنفسي لما يصابون بديزانفكسيون فيرال، يعني تكون عندهم سواء لا غريب العادية سواء فيروسات أخرى لو في ار اس و كوفيد 19 على سبيل المثال، يمد التهابات. هذه الالتهابات تتطلب أدوية ربما تكون بشدة أكثر، خاصة عند الناس اللي عندهم أمراض تنفسية مسبقا أو عندهم حساسية. مضاعفات أخرى قد تنجم عن هذا السعال الحاد، خاصة لدى الأشخاص الذين يعانون تعقيدات صحية كمرض القلب وأمراض مزمنة أخرى، وهو ما يستوجب زيارة الطبيب. السعال إذا كان شديد عنده مضاعفات، لأنه قد يتسبب في أمراض، في دي كومبليكاسيون، في مضاعفات أخرى. الناس خاصة عند الناس اللي عندهم أمراض القلب أو عندهم دي واحد أخرين، ولكن حتى عند الناس اللي ما عندهمش أمراض أخرى يقدر يكون عندهم، يقدر يخلق يقدر يخلق دي كومبليكاسيون اللي هما ما نكونوش نتوقعوهم. مثلا عند الناس اللي عندهم دي زنفيزام يقدر يكون سبب ايضا في دي كومبليكاسيون تاكون بنوموتوراكس، وبالتالي احنا نقولوا باللي السعال هذا ما لازمش نستهزئوا فيه اذا كان السعال هذا حاد. التكفل التام بعلاج السعال الحاد يعد أحد مفاتيح العلاج، خاصة خلال مرحلة التغييرات المناخية التي تؤثر بشكل أو بآخر على القصبات الهوائية، ما يؤدي إلى أمور غير محمودة العواقب حسب مختصين.